السلام عليكم، كي راكم غاية؟ عاونك خويا، كي راكم غاية؟ انا واحد السيد قال لي راهم عند la glacière راهم يجيبوا الحوت. يا ذاك. قلت انا واه، لا انا قلت بالك راه يهفي ولا. لا لا، بصح هاي شباب، هاي خويا. عندك la poulpe، عندكم غير هذا؟ ما كاش poulpe؟ لا. sépia؟ لا، غير هذيك. واو واو، يسموها هذه؟ Tilapia rouge. Tilapia rouge 65000. واه. الكيلو؟ واه. واه، وال dorade؟ 125. واه. فيه بزاف اللحم هذا، ما فيهش. هذا تاكل تلحم، تاكل وتلحم. وري لها، وري لها وحده كبيره، وري لها. بسم الله. Congelé. لا، frais. Frais. Frais، عندك غير اللحم، غير من اللحم عندك. Congelé تاع الدوله. هذا من الدولة، مستهلك direct. ايوا، عاوز لي deux pièces بعدا. بسم الله. اوه، محبات. هذا واحد حبة. ان شاء الله. Au même temps راني نفيلمي parce que عندي une chaîne YouTube باش نورو للعبابسه. عندها chaîne YouTube، ما شاء الله. اميرال ناي ناي ناي، ويقول لك انا ناي لك نوريها باش ايوا اي ديري شي حبات. واه. يكونوا moyennes ولا ديري ثلاثه. ثلاثة. اه. وريني. دير، شوف، دير هذه. بسم الله. زيد هذه، زيدني واحدة اخرى. اي زيد اختهم هذه بنت عمتهم. اي طيب. حدا بعضهم بعض. اي. عمك. 42. اه، 42، اي مليحة avec des prix vraiment raisonnables. حنا ماذا بينا تجيبوا لنا شوية تاع كروفات، جيبوا لنا شوية تاع sépia. اليوم غادي نحطو في جوهره. في السي جيلالي. سي جيلالي، جوهره عند marché. اي très bien، الله يحفظك. شحال قلت لي؟ 42. 42 مليحه، 3 pièces 42 مش مليحة. قلت راها الناس تاكل. السردينه راها 120 mille، السردينه راها 120 mille. حاج كبو. Moyen ديال moyen. Moyen كما هاك. كاينه quantité داخل البيت. Oui، صور. واه واه، خليك. هيا ما شاء الله، رانا في la glacière، رانا مع اختنا هنايا. La dorade ما بقات لكمش la dorade؟ La dorade هنا سنة ان شاء الله. وين غادي تحلوا في السي جيلالي؟ جوهره. في جوهره. وين راهم حاطين gibelet و daurade. Très bien. في الوسط تما. غادي تطلعوا هذا على ال point de vente تاع الدوله. تاع الدوله و عندي بين المنتج الى المستهلك. Très bien. 60,000. غادي تبداو من هاد la semaine في جوهره. الخميس ان شاء الله l'ouverture، غدوه الصباح. هيا راكم سمعتوا، هذه هي. حنا ان شاء الله ماذا بينا يجيبوا لنا ينوعوا ان لنا شاء الله. شويه. غادي نديروا les variétés ان شاء الله. هيا très bien. خويا هيا. الله يحفظكم، c'était un plaisir خويا، بارك الله فيك. مازال مازال. وراه صوالحي. هيا. هيا هادو تاع كيشو كوشة هادو يا خويا، بالبصله والطوماطيش، شا قالوا؟ هيا الله يعاونكم، الله يحفظك، الله يحفظك، بارك الله فيك، الله يجازيك، صحيت. دوك نبارطاجيها، ديروها في la page تاعنا تاع فيسبوك ونعاودوا نرجعوا ان شاء الله. السلام عليكم. واحد جوهر. غادي بالك لا كتب الله ان شاء الله. الله يحفظك، صحيت خويا، عفوا. هيا ما شاء الله، بسومه معقوله. الحوت راه غير ب 100 mille، 200 mille، ثلاث حبات تاع حوت ما شاء الله. هادو تاع كيجو كوشة. كاين la dorade تاني بسومه شابه، dorade راه غير ب 150 و 170. كاين dorade تاع l'élevage وكاين sauvage، mais حاجة مليحه. الدولة راها دايرة معانا وما بعد الزغابه يبروفيتو. كيما هذا par exemple، هادو ثلاث حبات هادو ديرهم كوشة بالبطايطوس والبصله و des rondelles طوماطيس ومعدنوس والليمون. دوك شوف بسياسة اختها تتكلف بهم وتشوف كيفاش تستلك الحياة. ايا شو مكاتب الله، كنت باين نشري من عند خوتنا تاع باب الضايا، وكما قال السيد انا سترى يهب فيا والله العظيم. ومن بعد دوك ندير لكم capture d'écran تاع la page تاعهم باش تكونوا informés tous les jours، تشوفوا كي يجيبوا الحوت. انا ماذا بينا يجيبوا لنا شو خطوطه، شو وين كاين خطوطه وين كاين الحوت، راك فاهم؟ اصبر، واحد زوج ثلاثة. قلت لك حنا ماذا بينا يجيبوا لنا ينوعوا لنا شويه، خطره dorade، خطره sépia، كل خطره ويديروا لنا يجيبوا لنا produit. وكما سمعتوا، سمعت واحد سقساه قال لك كاش اللحم، يجيبوا ثاني كلها اللحوم. Je pense اللحوم مستورده والعلم لله، والله ما علم. المهم دخلوا la page تاعهم شوفوا تكون عندكم plus d'informations. انا سيد غير باش ن partager معكم باش نفيدوكم وتستافدوا معنا، surtout خوتنا الزواليه وكلشي. ثلاث حبات تاع حوت شابين كيما هادو ديالهم كوشة 42 mille. غادي تلقاها والله ما تلقاها، تروح تشري دروك من الحوت. انا كون شريت par exemple بلاصة اخرى تاليه يقول لك 120 140، فاهم؟ مالك donc هكذا l'affaire. غادي نحطهم في الدار فريجيدير. كان خاص عليه لكن قالت نبغي نشمشم. مليحة l'affaire خو. هنايا تكون قريب كيلو، ثلاث حبات moyen ديت. انا toujours نبغي الوسط، ما نبغيش، ما نبغي كبيرة كبيرة، ما نبغي تجي حلوة كي تكون moyenne، فاهم؟ تجي فرماج صراحة كيما الخروف كي تشريه مريح. جداتي الله يرحمها ويوسع عليها كتبغي كتقول جدي، تقول لها الله يرحمها ويوسع عليه، تقول لها شوف كون ما يكونش بقرونه داير، القرونه دايرين ويدير هي ماش بقاش تدخل للدار. يقول لها جدي لا علاش؟ يقول لها الحاجة انا نبغي نجيب لك تاكلي الفرماج يكون طري باش لحمها يطيب. تقول لها لا، هي تبغي زعما قدام الجوارين يكون مريح. même كان عباك كان يدير جدي الله يرحمه، كان يجيب زوج خرفان moyen زوج، هي تقول لها لا خاطر هو يبغي اللحم يكون طري، السنين ما كانش، وهي تقول لها لا نبغيه انا، نبغي غير ردهم، خاطر جاب زوج والله على قالت لها غير ردهم. امي الله يرحمها ويوسع عليها، الله يرحمك ميمتك، قالت لهم غير ردهم، حتى انا عاقل واحد من خوالي راح مع جدي وبدا وجابوا واحد راني نقول لك تعرق قداه بقرونه طور وراك فاهم العبسه كيفاه. دار كيما ذاك العام واحد اللي كبشه شرا كبش، تمو كشراه مريح ذاك الكبش، هذاك الكبش هذاك كتلة عيد كبير. ايوا مليحة والله لا affaire خو، حبات شابين ديرهم فريجيدير. هادي بشوية تاع قلت لك بصله en rondelles، بطايطس، شوية تاع كمون، les épices تاع الاخر تاع الحوت، اختها تاع السيكي والثوم. اختها نقول لها تضحك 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 ديري كرادي كرادي ثوم ياهو. دوك نعاودو نولو لي نعاود نولي، ما تروحوا لا هاك لا هاك، قعدوا معايا. OK.